شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الزحمة، ما شاء الله قد ما في ناس. في تخفيضات شكله اليوم ولا صح؟ شايف شايف هونيك 50%. في sale؟ لا في براندات. لف لف وجهك، لف وجهك، لف لف وجهك، لف وجهك، لف وجهك. ولا لا، هاي الهدية اللي جابت لي اياها سارة، ليك وين محطوطة؟ لك اي شيء حبيبي. سرقتيها من هون ايه؟ وقال بس شو هاد؟ غرفتين وصالون هدول. لا هاي اللي هي 4 غرف وصالون. هذا فيلا ما شاء الله. شكو ليك هدول اللي جوا شو كبار. هدول حلوين. اوف. يعني بكفي بواط، بكفي بواط، هلكت بواط انا هلا اكيد، لان اكتشفت انه بطل في مكان عن جد لل shoes، ف يعني بكفي بطل في مكان، صار عندي تقريبا فوق 100، فهلكت ما اعرف وين احطهم. ولا والاضرب ما عم بلبس الا كم shoes عندي، الباقيين ما عم بلبسهم. في شوزات عندي اياهم من سنة لهلا ما لبسهم ولا مرة. ف يعني ليش كل ما اوقف مكان بيطلع لي shoes؟ تعالي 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 حبيبي تعالي. مش حنفوت على هالمحل لو بتأدني. فتنا على المحل بس بإرادتي. okay يسو؟ مش حت لا مش حكمل، انا عارف انك حتقيسي. تفضل تفضل قيسي. جيت على مكانك المفضل صح؟ معروف خلص. okay في اللي جربته من كم يوم معكم سبراي شعر العطر. okay بس كان عندي الصغير، فهلا جاي اخذ الكبير لانه كثير حلوة. okay so دور عليه baby، دور عليه معي. يلا ما انا بعرف شكله. Brazilian شي يعني لهم Brazilian شي. بدي احفظ الاسم. guys ما عم بقدر امشي، زحمة. عم بوظ مكاني. كثير زحمة guys، ليكم ما شاء الله ما شاء الله الكشك مليان. بس هو هاد، ثواني خليني اشوف. Stop talking about. لازم اسال حدا، لازم اسال حدا لانه ما عم. هذا هو؟ هذا هو ال brand. ليه زحمة عليه؟ لانه كثير كثير حلو. هذا هو، هذا هو ال brand. والله واقفين طابور. ثواني هدول شو؟ هذا شو؟ body spray، hair and body fragrance mist. ايوه. لا مش هذا، انت هذا هذا مو الاصفر. لحظة. ايوه هذا هو. يا الله ريحته بتشل، مو طبيعي guys. خذوا screenshot wait اصور لكم اياه. هذا okay بدي شممك اياها. okay احمل لي اياها هي. هاي هاي ايه هاي شم. طب ليه حملتيني هاي؟ لانه انت لبكتيني بس. sorry sorry sorry. حلوة صح؟ كثير حلوة الريحة. الشعر؟ شعر والجسم. متأكدة للشعر مكتوب للشعر؟ ايه hair it says here perfume mist. قد ايش سعره؟ قول له قد ايش سعره؟ هون مكتوب hair and body fragrance mist، هون مو مكتوب. قد ايش سعره؟ ما بعرف. 160. ما حلو، ما حبيت ريحته، حسيته كثير. Excuse me? This one's the No, no, the body spray. I want the hair and body. It doesn't say. محبرتك. بتعرفي ليه انا اخذ الاثنين، واحد لي واحد لك؟ لا هذا اصفر، هذا ريحته غير. شم هذا الاصفر. شو ريحته؟ لا ياسمين. لا يعني حلوة والله. هاي حلوة، هاي حلوة، هاي. يا جماعة عم يخلص، عم يخلص، خلص. وين وين؟ طب ما انت قولي وين؟ مسكته مسكته. واحد ثاني، واحد ثاني. ما في، ما في خالص. في هذا اصفر. عم انت عندك عم الوان. هذا orange. نفس no مو نفس اللون. وحياة امي شايفهم نفس اللون. هذا orange، هذا اصفر. بعدين شوف ال logo، it's different. صح والله. وحياة الله نفس اللون شايفهم. لا يمكن هذا هو. ثواني. ايه ايه here. هاي تنتين. بدك تعطل مثلي؟ لا بس انه يعني ليه عم تاخذ ثلاثة؟ عشان اذا خلص يكون عندنا spare. والله صح كثير حلو. هذا عندي صغير. ايوه. هو باخخته عليه. رهيب. favorite يعني. هذا للشعر عادي؟ لا هذا مش الشعر بس. وين بدنا تبع ال hair and body. خلص done. Okay قالوا لي انه جرب هاد، فحجربها على الكاميرا. واحد بيرش من بعيد. Sorry sorry. انت مش رشيتي جوا، انت فتي جوا هون اعطيتيني ابره قطر. حلوة ريحتها حلوة، بس حب هديك fresh. هذيك الثانية fresh. مش fresh، لا هاي مش fresh ابدا. اي وحدة؟ هاي اول وحدة. هاي هاي sweet، هاي لا ابدا مش fresh. هاي fresh. لا. تحس حالك طالع من البحر. هاي sweet، so sweet. ايه بس coconut هيك طالع من البحر. ما اسمها fresh. بلا ال coconut ريحته فيه very fresh. هاي مش coconut. Babe, it is coconut. ال brand هاي كله sweet. عبارة عن coconut. هاي It's sweet. Sweet, it's sweet. مش fresh. شو بك هيك عم بتهز؟ ما دخلك. انت okay؟ اشتري وخلص يلا. شوف اشتري وخلصي، انت حطيت ثلاثة. ايه ايه لانه واحد إلي. عجبتك. واحد الي، واحد spare. قال اشتري وخلصي وهو شاري لحاله، كيف يعني؟ التقيت بوحدة أمورة هون، شو اسمك؟ العنود. طيب كيفك؟ طيب الحمد لله. طيب الحمد لله. لا حمود. او اسألي الثاني ما بتجاوب غير. كيفك؟ طيبة. لا حمود ليك حمر خدودي من كثر ما شوفت. انتم بتجننوا. I love you. شكرا، آسفة خذينا وقتي. لا يي لا. شو؟ اسفة خذينا من وقتك. لا خليه كله. يا انت الله. قولي طيبة وانت خليه كله. Okay؟ غيث عم يعمل لي fashion show، okay؟ ايه حلو حلو. لا لا حلو حلو، لا لا تقيس لا تقيس لا. شان الله. شوفي يا هداك هاد ايه. هداك والله. هذا حسيتك مرتاح فيه اكثر. هذا وقت عملت هيك لايديك شوي tight صح؟ عضلاتك كثير يعني ما بيصير. حلو والله. ايه حلو. يعني ما اخذه؟ لا خذه. اخذه يعني؟ ايه خذه مع هداك البنطلون. طبعا غيث اجى يعمل shopping.